أهلا وسهلا فيكم بقناة gluten free داليا. اليوم رح نعمل مع بعض مشروب الكاكاو البارد، أكيد كمان خالي من اللاكتوز وخالي من الجلوتين. رح نعمله بحليب جوز الهند. شوفوا معنا الطريقة. نحتاج لمعلقة كبيرة من الكاكاو الخام الغير محلى أكيد، لأنه حتى يكون خالي من الجلوتين. وعنا عسل فينا نستبدله بالسكر إذا بدنا، بس العسل صحي أكتر. نحتاج لمعلقة كبيرة. نحتاج لشوية مي، مش كتير، لو كنا عاملينه بالسكر أكيد كان بدنا مي أكتر. وهلا بنخفقهم. بعد ما بنخفقه ما نكون شايفين، مشروب كتير طيب وكتير منعش وخالي من اللاكتوز. العالم اللي عندها حساسية كمان من اللاكتوز كتير منيح. حليب جوز الهند كتير مفيد وطريقته كتير سهلة، أنا عملته بالبيت ما جبته جاهز كمان. جربوه وشوفوا كيف رح يطلع معكم، كتير طيب. وهيدا هو المشروب معنا اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه وتجربوه. ورح ارجع احط لكم تبقى كيف بنعمل حليب جوز الهند ولا اهون من هيك، وان شاء الله تجربوه يعجبكم.